هذه هي ابن واسهل كبده تاع الدجاج مشرمله اللي سييتها في حياتي. كنت بارطاجيت déjà معكم واحد la recette اللي فيها البصل وطوماطيش، mais هديه بزاف بنينه وسهله. Allez, on passe directement la recette. انا حكمت الكبده تاع الدجاج اللي نقيتها très très bien وغسلتها وقطعتها des petits morceaux. زدت لها الثوم، ملح، فلفل كحل، فلفل عكري وشوية كمون. نزيدو لها شوية زيت الزيتون. اللي ما تحبش زيت الزيتون دير l'huile de tournesol normal. خلطوها très très bien وخلوها تتمارينا واحد نص ساعة ساعة هكاك داخل frigidaire. Après ما تمارينات très très bien، في مقلة ديالنا نحطوا شوية زيت ونحطوها على نار قوية ونقلو هذيك الكبده. لازم النار تكون قوية باش تتحمر لنا شويه. Après نزيدو واحد المغرفه هكاك تاع الخل ونص كاس تاع الماء على حسب la quantité اللي درتوها نتوما تاع الكبده. نزيدو شوية تاع معدنوس هكذايا من الفوق ونخلوها تكتك على نار. هنا نقصوا شوية النار، نخلوها واحد 5 minutes برك. هذا مكان. Et sincèrement les filles، ابن mais vraiment، اقسم بالله غير ابن وصفه تاع كبده تاع الدجاج مشرمله اللي سييتها، خير ملي درتها لكم la dernière fois. سيوها ورجعوا لي بالاخبار.